عزول فلاون تنميرت حسن مثل اللي توجور ذا مزوارون الطفله والبكذوذ بغا غادي نيغ الساقي الجمعه 109 سكون حراك سيت كرا ولا بكذوذ زايري ولما نسعدنا سكواس فيد ذوك سكواس ني سعدك ني فيد رانا نغ تيكما من الافو يقاد يقداشن ديجا ذاك توالي ذي تمرت القبايل اسكواس ني نكش مسخم بون لا وقال يكش مسخم لا وقال يقيم الكفريد كل يوم على حسب بين يسيتون في كنت سوات باش يخدم ما ينفغا من كش مسخم هذا فو يتصارى يهقاد يقداش ناس اللي تمورث يزرب لك هذيك ميلا فايد الروتينس هذه يروح على فرانين يساعدتي فرانين 12 2019 اكني تزرب ثورة غادي تهقي ثياب اشو الخلاف قال نقول تيكا وقتي قال تيمزوره نيذ الخير راني وذافو بالذات في السنه تاعي 12 جوا يبغى ديار الخير وقال يسيخ من الخير صافي دير يبغى يفرق الكاطو يفاتن زعما غوني نقبل لك يفاد يقداشني او نيفو د لاباس ثاقي تمثال تمزوارو تمثال تيسنات الى كان زرا الساقي 19 مارس 2021 اغدي سميكتاي 19 مارس 1962 19 مارس 62 تزرام سيسي الفو نالجي زرام باللي لي زاكور ديفيون امكي ضرات كونتر لو ريجيم كولونيال 7 سنين تكرا ولا بظن الشهداء الناغ لي زوتونتيك ارمي يتسغى من لو جينيرال دو غول ارطفلا باش غادي نيغوسيي لانديبوندونس د الجيري الا كتضرب لي جينيرال دو غول سفدنت لي جينيرو فرونسي اسمي دي حضار حرصي تكرا ولا لنتاير حرصن تيكراو ليوني زايريين يقيم دار طابله لي جينيرو نيو فغانارا لي جينيرو فرونسي الوقت ني كولونيو وفغانارا نناد بالك 60 سنه ومن بعد تزيد سيني ديكوران سي النظام نيغا فرنسي سي تمودنا للجزائر لا الوقادي تسبدنا لا فوياكي سبدنتيد توجور الحكم نوكاسكيل الشعبي في 22 فيفري 2019 يناد ثمورتاكي إلا كتوغل سي مولان نكوني ثورا ماشي الديالوغ نتحوس هكذا لا فوياكي خاطر السيا والسيا اقلا غنروح على الديالوغ خاطر قرب دوتشي قرب التفرانين اتسيتيرا يا توجور دي كليون كي غرافيت اوتور دي بوفوار نكوني نبغى ما نمشاور كنعرفيو الحاجه لي موداليتي دو فوتر ديبار الا كان مشاور مكات روحهم امكي مشاور نيكراو لي ونا 62 امكا ناويثيمون نتنغ الخطريه قال مشاوره وقال نتجا فرنسا امكا كملنا روحنا فرنسا صافي دير تورا تاكرا ولا الا كتكمل تمثل يعجب الحلو يعجب مع نولي يخص شويه الغشيد قبريد اطاسي روحنا مي قال يديكوراجي ناسي فو باس ديكوراجي هذا فويا كيني الفيتو باش كني غادي يستغمتي فراني ناكي غادي يروح غادي يكمل لا في دروت سي ان بروسيسوس نورمال اوبليغاتوار باش تتبعن ساعدا لي بريزيدونسيال هادو انا لي ليجيسلاتيف هادو انا لي لوكال ما سمع هادو انا لي ليجيسلاتيف ندير تي كاراني عدان نكون نتناضح باش شويه يفوتين ذي تمورتنا للجزائر العقليات مخلف on n'a pas la prétention de maîtriser toute l'Algérie ننات خارصو ما تنفذون سي تماطاكيتا المس سي تمورت القبايل باش دنينين ولا شونا يروحنا هذه فرانين ياكي تمزواروث نزمر لغنا دنيني الخطره ياكي انا اقدم انا روحو رفع الزداد ادنيني وتسيلينا ميم با لي كونديدا سي تمورت القبايل معنا الا كنقلع وشولين الا كنقلع ذوذرين الا كنقلع يمقران نتوذرين باش كني في فرانيناكي الشعب ذي تمورت القبايل يفالي بودي والحوسانه نفنو تمورت القبايل وحدس نحوسان نفنو تمورت للجزائر باش اذافو غادي يروح خاطر مولاش القوه ذي تمورت للجزائر سلك ماليس تمورت القبايل يشبع ربي غاسيلو كان ناوض يظلوا مشوار دونك الا قد ناوية نناد ايات ماتن سو ني با اون اوكازيون بور سومي لي ديفيرجونس
اكتويالمون ماشي الوقت انفرق ذاك ولا ناضي تلمس كشمنا ناض الساقيل لا نشكامن لا مرشد الساقيل لا وقال كي قارنا هي الى كانوا حاط التصعيد ناض السلميه ونزميرها نروح التصعيد سنيك الباسيفيزم الى ريزيستونس دونك ني غاونت ثامس والو ديال الباسيفيزم هاد الحوت فرانين الى كتنصار قلايه ستلويث الى ستلويث هاد نيتي فرانيناكي يفون با ريغلي البروبليم هذا فوياكي ني فو اسوار اونكور سون راني بور 30 طون ا 40 طون بتروح انا الخطريه قايت مثلا تروح هاد تقولين توجر وكذا يقدشن هاد تقولين توجر وكذا ينضح نسيو التيران مع ان بالك ماشي القوه ياكي جربتي كان دي لا بونديميني ميك شماك سي خامن ذا شو نقول هاد واحد ذي 100 كنا ذي 200 كنا نتناضح ولا مستان ولا مغناس ولا مولاني محبس اتسيتيرا دونك اسكواس ينك شمسا خام خذ من الفغنس ثوران زمراد نينو ونتو ولا سخام ما الا التصعيد ينيس التصعيد لا السداويت مولودة معمر شحال ياكي هضر ديال لي ريزو سوسيال في السداويت المولودة معمر الا كتظلم باللي غيتماثل في كل ثامور تونس السداويت نتاتي يذول لا سوسيتي ما الا تخص السداويت وتيا لا ريفليكسيون بوليتيك وتيليتا لي ليبرتي ديموكراتيك بنايا تماثل السداويت مولودة معمر وغنت سي سورديين الا كتظلم باللي اون فا با بلامي لي زيتيديون اون فا بلامي لي زورغانيزاسيون دي زيتيديون يدي فكان فوذ يوذافو ياكي اسكواسين كشمسا خام وغنتن واش بدن فلاسا دوسي لا دروغ وفكان سي سورديين اسمي ديوال الحراك سافريد لي زيتيديون ولا الشيت لا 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 نو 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 جو دي انديفيديوالمون لا مي اون طونك اورغانيزاسيون ولا شيت اخاطر مينيت دو لانتيريور تقولي تاكم مش لي زيتيديون ميليتون مازال تفون سافريد الا كايت مازال ماشي بلا ما بلامي الا قاد نقدش ام كي غتعاون تسداويت ام كي غتعاون دي لي زاني 80 باش نفقد الشعب سافريد توري لك الشعب يا وانت تسداويت باش تدفع سافريد الا لا سول سوليسيون اين ديوسان ديال الجماعه ياكي غادي يروح سنه 3 غتبورد لونيفرسيتي اون فا ليبيري لي زيتيديون اون فا ليبيري لونيفرسيتي معنا سافا ريستي باسيفيك دونك نيغد انسترحم مع في مجوهد في الشهداء يموتنا في مورتاكي بغينا ناخذ ال 19 مارس لو سيسي الفو ابري لي نيغوسياسيون ديفيون والشعب يقول لك غادي يوغل سخام ما يلونا الداران على بيريود دو ترانزيسيون غنقعد نرسم مورتنا خاصة انت دي مزورون 62 وكرنا جوست ابري نا بيان افون وكرنا الخطريه ولا قالوا نغسخ ما نراتي تعطيكم صح.